أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم اغفر لي ما أنت أعلم به مني فإن عدت فعد علي بالمغفرة. اللهم اغفر لي ما رأيت من نفسي ولم تجد له وقاء عندي. اللهم اغفر لي رمزات الإلحاظ وسقطات الجنان وهفوات اللسان. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. يا دائم يا ديموم يا حي يا قيوم يا كاشف الغم ويا فارج الهم ويا باعث الرسل ويا صادق الوعد صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان لي عندك رزوان وود فاغفر لي ولمن اتبعني من إخواني وشيعتي وطيب لي ما في صلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ديان غير منوان يا أرحم الراحمين اجعل لشيعتي من النار وقاء ولهم عندك رزاء واغفر ذنوبهم ويسر أمورهم واقض ديونهم واستر عوراتهم وهب لهم الكبائر التي بينك وبينهم يا من لا يخاف الزيم ولا تأخذه سنة ولا نوم. اجعل لي من كل هم وغم فرجا ومخرجا يا ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا خالق الخلق يا باسط الرزق ويا فالق الحب والنوى وبارئ النسم ومحيي الموتى ومميت الأحياء ودائم الثبات افعل بي ما أنت أهله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم أعطني الهدى وثبتني عليه واحشرني عليه آمنا من لا خوف عليه ولا حزن ولا جزع إنك أهل التقوى
وأهل المغفرة بسم الله الرحمن الرحيم يا من لا شبيه له ولا مثال أنت الله لا إله إلا أنت ولا خالق إلا أنت تفني المخلوقين وتبقى أنت حلمت عمن عصاك وفي المغفرة رزاك يا ربي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله والحمد لله كثيرا اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها أحد غيرك اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم يا نور يا برهان يا مبين يا متين يا ربي اكفني شر الشرور وآفات الدهور وأسألك النجاة يوم ينفخ في الصور اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم يا نور النور يا مدبر الأمور يا باعث من في القبور صل على محمد وآل محمد واجعل لي ولشيعتي من الضيق ومن الهم مخرجا وأوسع لنا المنهج واطلق لنا من عندك ما يفرج وافعل بنا ما أنت أهله يا كريم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم سبحان الله كما ينبغي لله والحمد لله كما ينبغي لله ولا إله إلا الله كما ينبغي لله والله أكبر كما ينبغي لله ولا حول ولا قوة إلا بالله وصلى الله على محمد وأهل بيته النبي الأمي وعلى جميع المرسلين والنبيين حتى رضي الله اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم
اللهم إني أسألك إيمانا تباشر به قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لن يصيبني إلا ما كتبت لي ورزقني من العيش بما قسمت لي يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم إني أسألك من كل خير أحاط به علمك وأعوذ بك من كل شر أحاط به علمك. اللهم إني أسألك عافيتك في أموري كلها وأعوذ بك من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم اقض عنا الدين واغننا من الفقر. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. لا حول ولا قوة إلا بالله توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم إني أسألك بكلماتك ومعاقد عرشك وسكان سماواتك وأنبيائك ورسلك أن تستجيب لي فقد رهقني من أمري عسر فأسألك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تجعل لي من أمري فرجا ومخرجا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. يا عزيز العز في عزته ما أعز عزيز العز في عزته. يا عزيز أعزني بعزتك وأيدني بنصرك وأبعد عني همزات الشياطين وادفع عني بدفعك وامنع عني بمنعك واجعلني من خيار خلقك يا واحد يا أحد
या फ़र्दु या समदु। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन वअज्जिल फ़रजहुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन वअज्जिल फ़रजहुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन वअज्जिल फ़रजहुम।